عليكم. اذا مرحبا بكم في هذا الفيديو. ان شاء الله غنشوفوا لي سيستم، اذا فيديو مخصص لي سيستم بالنسبه للبرنامج ديال جدع مشترك ترون كومان علمي وتكنولوجي. اذا بالنسبه لي سيستم دونك هو النظمه فيها دو زيكواسيون et donc on se demande de déterminer x et y. donc خاصنا نحلو هذا السيستم هذا النظمه. جينيرالمون كاين ثلاثه ديال لي ميثود. كاين لا ميثود ديال لا سبستيتيوشن اللي فايت لينا شفناها في الكاتريام، هي الطريقه ديال التعويض. وكاين لا دوزيام ميثود هي لا ميثود ديال كومبينيزون لينيير. و لا troisième méthode هي la méthode ديال les déterminants. Très bien. Alors, on résume ce système. Commençons par la première méthode, la méthode de la substitution. Alors, dans cette méthode, qu'est-ce qu'on va faire? أول حاجة تنديرو هنا كنخرجو x ولا y من l'équation الأولى وكنعوضو في الثانية. إذا on a un implique أو لا نو دون شنو غتعطينا واحد. un نو دون شنو غادي تعطينا؟ غتعطينا y égale 5 moins 2x. Qu'est-ce qu'on a fait? Alors y رجعنا 2x الجهة الأخرى غترجع موان، ترجع 5 moins 2x. On remplace, donc هنا qu'est-ce qu'on va faire؟ هادي الأولى نسميوها étoile. Donc qu'est-ce qu'on va faire? On remplace dans 2, l'équation 2. كنعوضو في l'équation الثانية. On trouve. Qu'est-ce qu'on trouve? Alors on trouve x moins y على هاد y اللي لقينا هنا، هاد y اللي لقينا هنا غنعوضوها هنا، غنعوضوها في هاد l'équation هادي. شنو غادي تولي عندنا؟ تولي x moins 4 فاكتور y غنعوضوها بلا فالور ديالها. رجعونا ليكواسيون الثانيه، هذه كتسمى ليكواسيون الاولى وهذه ليكواسيون الثانيه. هذه 1 هذه دوزيام ايكواسيون. الوغ تعطينا x moins 4 و y غادي نعوضوها بالاكسبرسيون ديالها، غنعوضوها ب 5 moins 2x غتولي تساوي moins 2. دونك نزيدو نخدمو هادي سامبليفي ونحلو صافي هاد المعادله ولا فيها غير x. غادي نخدمو هادي sachant que هاد l'équation فيها غير x، يعني نقلبو على الانكوني ديالنا هنا هو x. donc x moins, donc si on développe on trouve 20 plus 8 fois x moins 2. Et donc si on simplifie x plus x ça donne 9x moins 20. donc je vais la transformer à droite. Alors on aura moins 2 plus 20. Donc x va être moins 2 plus 20 égale 18 sur 9 qui est égal 2. Alors 18 sur 9 est égal à 2. On a la valeur de x. Alors, on a la valeur de x. Qu'est-ce qu'on va faire? On remplace dans étoile. La valeur de x dans étoile. On remplace la valeur de x dans étoile. Donc, y égale 5 moins 2 fois, ou x est 2. Donc, est égal à 1. 5 moins 2 fois 2 est 5 moins 4. Donc, le résultat égale 1. D'où l'ensemble des solutions. L'ensemble des solutions. Je n'ai pas l'ensemble des solutions. L'ensemble des solutions est aucun que S égale. Donc, لقينا les solutions. هنا le système qui confère جوج ديال les inconnus، جوج ديال المجاهيل فيه x و y. إذا حنا لقينا هاد x و y. شحال لقينا لا فالور دو x هي 2. كنكتبوهم على شكل كوبل، دائما كنسبقو x هو اللي لقيناه هنا هو 2 وعاد من بعد كنديرو y هي شحال لقينا هنا؟ y هي 1. نقدر نأطرهم نكتب y égale 1. Donc x égale 2, y égale 1. Alors l'ensemble des solutions, S, l'ensemble des solutions, فيها un seul couple x égale 2 ou y égale 1.
دونك هي هذه لا سوليوشن ديال هاد لو سيستيم. هما هادو الحلول اللي ممكن يحققوا لك هاد لي دو زيكواسيون، يعني هما هادو لي سوليوشن اللي عندنا. Maintenant, on va voir la deuxième méthode, la combinaison linéaire. Deuxième méthode, la combinaison linéaire. شوف معايا هنا شنو غادي ندير. Alors, في هاد la combinaison linéaire شنو غادي نديرو؟ combinaison linéaire بالعربية هي التأليفة الخطية. combinaison linéaire. إذا قلنا كاينين 3 méthodes pour la résolution d'un système بحال هكا. هاد السيستم linéaire تيتسمى ax plus by égale c. هنا cx plus اولا a'(x) plus b' y égale c'. دونك هاد لو سيستيم نفسو غادي نديروه بطريقه د لا كومبينيزون لينيير. الوغ في طريقه د لا كومبينيزون لينيير شنو غادي نديرو؟ كنشدو هاد لو سيستيم كنحاولو نقصيو اكس ولا نقصيو y من واحد ليكواسيون. يعني تنشدو هاد لو سيستيم هذا و تنحاولو نقصيو اكس ولا نقصيو y اللي بغينا. دونك باغ اكزومبل اون شنو غادي نديرو هنا؟ 2x plus y égale 5. On a x moins 4y égale à moins 2. Alors, qu'est-ce qu'on va faire? Donc, شنو غادي نديرو؟ غادي مثلا هنا إلا بغيتي تقصي x، إلا بغيتي تحيد x، غتضرب هادي في ناقص جوج وغتجمع، أو تضرب هادي في جوج ودير الفرق، دير ناقص. المهم كنبقاو نضربو في عدد واحد ليكواسيون اللي بغينا، نشدو الأولى ولا الثانية اللي بغينا، كنضربو في واحد العدد وكان نجمعوا لي زيكواسيون اولا كنديروا الفرق ديال لي زيكواسيون. دونك هنا اولا ممكن نضرب مثلا بغيت نقصي y، نضرب هنا y في 4 ونجمع. دونك نقدر نقول مثلا انا 4 فوا 1 يعني ضربت في 1 ضربتها في 4 شنو غتولي؟ نديرها ديريكتومون 8x ضربتي هنا في 4 غنضرب كلشي في 4. 2x ضربتيها في 4 غتولي 8x. y إلا ضربتيها في 4 غتولي بلس 4y إيكال 5 إلا ضربتيها في 4 غتولي 20. ممكن نكتب داكشي هكا، ممكن نكتب الريزولتا ديالي. هنا x موان 4y إيكال موان 2. هنا شنو غدير؟ دونك إلا درتي هاد الأولى هادي 1 بلس 2 شنو غادي تعطينا؟ نودون شنو غادي تعطينا الا درتي ليكواسيون الاولى زائد الثانيه؟ درتي هادي زائد هادي غدير 8x ناقص اولا زائد 4y زائد x ناقص 4y. تجمع هاد الطرف هذا مع الطرف وهاد الطرف هذا مع الطرف، لان هاد الكونتيتي تتساوي 20 وهادي تتساوي موان 2. الوغ فوزون لا سوم تيرم ا تيرم، يعني كنجمعو طرف بطرف. شنو عطينا هنا؟ عطينا 20 بلس موان 2 يعني شحال؟ هنا 4x بلس x هي 9x، وهنا قصينا y حيت 4y موان 4y. اصلا هذا هو الفكره ديال الكومبينيزون لينيير، هو كنقصيو y ولا كنقصيو x من واحد ليكواسيون. وهنا تلقى لنا 18. الوغ x ايكال 18 sur 9 qui est égal, donc par simplification 2 يعني x égale à 2. احنا لقينا la valeur de x. donc de même manière بنفس الطريقه ممكن نديروها باش نقصيو y. هنا ممكن نديرو كومبينيزون لينيير، يعني نخلطو ما بين كومبينيزون لينيير و سبستيتيوشن. يعني ممكن دابا هنا نرجعو نعوض الاكس لقيتها هي 2، نرجع نعوضها في واحد ليكواسيون وحده فيهم اللي بغيت ونخرج y. ولكن الا طلبوا منا هما لا ميثود ديال هاد الكومبينيزون لينيير خاصني نديرها جوج المرات، خاصني نديرها بوغ تروفي اكس وخاصني نديرها على y عاوتاني باش نقصي y. اي هنا باش نقصي y هنا شنو غادي ندير؟ غادي نضرب الثانيه فوا 2
باش نقصي، لاحظوا باش نقصيو هنا اكس غادي نضرب الثانيه في موان 2 ونجمع، حيت قبيله قصينا ايكغيك، دابا غنقصيو اكس، غنضرب اكس في موان 2 ونجمع هادشي. ماشي بالضروره كاين لو سول نومبر، دونك نقدر نضرب اكس في عدد و ايكغيك في عدد، هنا الفوق ليكواسيون الاولى والثانيه، الاولى نضربها في عدد والثانيه في عدد، ولكن بالنسبه لهذا السيستم ديالنا نقدروا نضربوا في الثانيه في موان 2. شنو غادي نديرو 2x موان اولا بلوس y ايكال 5، وعندنا x موان 4y ايكال موان 2. دونك هذا شنو غيعطينا؟ دونك الا ضربنا الاولى قلنا نخليوها كما هي 2x بلس y ايكال 5، الاولى نخليوها كما هي، الثانيه غادي نضرب في موان 2 غتولي موان 2x، غادي تولي موان 2x، نمسح هنا، غتولي موان 2x. الا ضربت هنا في موان 2 غتولي بلس 8 فوا y ايكال، ضربتي هنا في موان 2 غتولي 4، والاولانيه غتولي لنا 2، غتبقى كما هي، الاولى نخليوها كما هي ايكال 5. الوغ هادي شنو درنا؟ هنا ضربنا اكس، ضربنا ليكواسيون الثانيه في موان 2. شنو غادي تعطينا دابا؟ ضربنا هنا في موان 2، نديروه موان 2 فوا الثانيه. اذا شنو غنديرو دابا؟ هادي 8 غادي نكتبو، دونك هنا لقينا لا فالور دو اكس هي 2، بقا باقي معايا اذا شنو غادي ندير دابا؟ دونك غادي يكون عندي 1 بلس 2 الا جمعتي الاولى مع الثانيه شنو غتعطينا؟ نو دون شنو غادي تعطينا؟ غادي تعطينا 2x بلس y بلس موان 2x بلس 8y، جمعت ترم ا ترم ايكال الجهه الاخرى 5 بلس 4 ايكال 9. وهنا غادي 2x غتختزل مع 2x، غتبقى y مع هادي تعطينا 9y ايكال 9 y est égal à 9. يعني y égale à 9 sur 9 نفس الطريقة، donc y égale à 1. اختزلوا y égale à 1. Donc l'ensemble des solutions est de ce système شنو هو؟ الحل ديال هاد النظمة شنو هي l'ensemble des solutions؟ شنو هي مجموعة الحلول؟ هي S égale، alors l'ensemble des solutions هي هادي، هي S égale لقينا x هي 2 لقينا y هي 1. إلا رجعتو معايا la première méthode، donc on a trouvé les mêmes solutions. Donc هذه هي la méthode de la combinaison linéaire. Maintenant on va voir la troisième méthode. La troisième méthode ديال déterminant. La méthode du déterminant. Donc بالنسبة لا méthode ديال déterminant alors dans cette méthode on va, donc la troisième méthode, on va voir la méthode du déterminant. شنو هو déterminant؟ فايت لينا شفنا في بالنسبة لي فيكتور، donc déterminant بالنسبة لي فيكتور فايت لينا شفنا. alors هي هادي لا troisième méthode، نفس السيستم غنخدمو بلا méthode déterminant. la méthode déterminant. قلنا أول حاجة كتحسب شنو كدير؟ كتحسب واحد العدد تيتسمى الدلتا. قلنا الدلتا ايكال، كاينه واحد الدلتا وكاينه الدلتا اكس وكاينه الدلتا ايكغيك. وهنا الدلتا ايكال، هنا كندير واحد الخط كنشد هاد لي كوفيسيون كنديرهم كيما هما 2 1
1 moins 4. تنحسب هادو ديتيرمينون، هذا تيتسمى الدلتا. هاد الدلتا هذا كيفاش كنديرو نحسبوه؟ هذا سبق لينا شفنا كيفاش كنحسبوه. راه كنديرو 2 في موان 4، كنديرو هذا هذا وهذا في هذا. إذا كنديرو 2 fois moins 4، 2 fois moins 4 plus 1 fois 1. دونك هنا 2 moins 4 باردون موان هذا في هذا ناقص هذا في هذا موان 1 fois 1. شنو غادي تعطينا هنا؟ إلا حسبنا هذا 2 في موان 4 هي موان 8 موان 1 غتعطينا هي موان 9. إلا كانت دلتا ديفيرون دو زيرو غنكتبو دونك إلا كان دلتا كيكون ديفيرون دو زيرو دونك لو سيستيم كيكون عنده اون سول سوليسيون. دونك لو سيستيم هذا ممكن نعرفو به حتى لي سوليسيون قبل ما نلقاوهم، ممكن زعما نعرفو شحال واش كاينين ولا ما كاينينش قبل ما نكملو الخدمه. لقينا دلتا ديفيرون دو زيرو كيكون عنده لو سيستيم عنده اون سول سوليسيون، سيستيم من هاد النوع هذا بطبيعه الحال. Alors, le système admet une seule solution. Maintenant, donc le système admet une seule solution. شنو هي شنو خصنا نديرو؟ ايونا خصنا نحسبوا واحد دلتا اكس، واحد هذا تيتسمى بدلتا اكس. اذا كاين دلتا ايكغيك وكاين دلتا اكس وكاين الدلتا، فرقوا ما بين ثلاثه الحوايجات هادو كيتسموا لي ديتيرمينون. هما الدلتا هادي الدلتا هادي الدلتا اللي غندير من بعد. داكشي علاش هاد لا ميثود نخدموا فيها لي ديتيرمينون اللي تتسمى لا ميثود ديال ديتيرمينون لا كرامير، بجوج عندهم نفس السميه. اذا هاد لا ميثود هادي شنو الدلتا اكس؟ الدلتا اكس كندير حتى هو ديتيرمينون بحال هكا، ولكن شوف كيفاش كندير. البلاصه ديال اكس دابا اكس ما كاينش، البلاصه ديال اكس غتعوضها بهذيك الجهه الاخرى 5 ناقص 2. يعني دابا حنا بغينا دلتا اكس، البلاصه ديال اكس كتعوضها بداك الشيء الاخر 5 موان 2 5 موان 2. عاوتاني هنا تبقى 1 موان 4 اللي غتعطيني الحساب ديال هذا كنعرفوه هو 5 في موان 4 موان 2 فوا 1 موان 2 فوا 1 égal. Alors 5 moins 4 moins 2 fois 1 غتعطينا 5 moins 4 هي moins 20 غترجع moins 20 plus 2 غترجع moins 18. هذه هي الدلتا اكس. الدلتا ايكغيك شنو هي الدلتا ايكغيك؟ بغينا الدلتا ايكغيك بلاص ايكغيك كتعوضها ب 5 ناقص 2. بلاص ايكغيك يعني كتعوضها ب 5 ناقص 2. شنو كدير؟ كدير لو كوفيسيون 2 1 كدير هنا بلاص ايكغيك، حيت دابا بغينا دلتا ايكغيك ما كديرهاش، كدير هادي كوفيسيون هادو بلاص ايكغيك كتعوضها ب 5 ناقص 2 5 موان 2. شنو عطينا هنا؟ نفس الشيء 2 فوا موان 2 موان 1 فوا 5. دونك هادي اللي حسبناها عطينا موان 9. ودابا ملي كنلقاو دلتا اكس ودلتا ايكغيك والدلتا صافي اكس كيرجع ساهل، اكس ايكال كنديرو دلتا اكس على دلتا، يعني دلتا اكس كنا لقيناها موان 18 سور دلتا كنا لقيناها موان 9. ها هي الدلتا، ها هي دلتا اكس. دونك هادي ايكال ا 2. حنا لقينا لا سوليسيون اي دلتا او بيان ايكغيك ايكال دلتا ايكغيك سور دلتا. دونك شنو غتكون؟ تكون هي 1. عوضو دلتا ايكغيك لقيناها هي موان 9 سور دلتا لقيناها هنا هي موان 9. Alors on simplifie donc تبقى لنا 1. يعني شنو هما x هي 2 و y هي 1. لاحظتوا هذه 3 méthodes on a trouvé les mêmes solutions. Donc غادي نكتب l'ensemble des solutions et donc S غادي نكتب donc S égale donc l'ensemble des solutions. Donc S égale وكنكتب x هو الاول هي 2 و y هي الثانيه هي 1. Alors merci de votre attention. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.